يخرب بيت الترند اللي جنن الناس، يخرب بيت الترند اللي جنن الناس. واحدة ماسكة شبشب وبتحط بيه ميك اب بالمنظر ده، بتعمل في نفسها كده ليه؟ عشان ايه؟ عشان ترند؟ ده ترند يا جماعة ماشي في العالم كله، والله العظيم بيعملوا كده في نفسهم. والله دي مش لوحدها، ده هتشوفوا العالم كله بيعمل كده. نقط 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 على وشها، ومعرفش ازاي الفاونديشن ده ما بيطلعش. بصوا اللي بعديها، ايه بقى العبط ده؟ يعني دول يتسموا إيه؟ يعني الستات دي يتقال عليها ايه بجد؟ ليه؟ ليه بيعملوا في نفسهم كده؟ ليه والله؟ وبعدين الفاونديشن ما بيطلعش. ده كوريا ده ولا ايه؟ بصوا بتحطوا كحول او ميه تقريبا عشان يقولك ده ووتر ريزيست يعني. صعب.